Bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne. اليوم باش نحكيكم على mes produits favoris de l'été 2018 كيما تعرفوا الصيف يكمل معانا jusqu'à fin novembre. Donc les produits استعملتهم الصيف الكل ومازال باش نكمل نستعملهم. اول produit باش نحكي عليه هو c'est un écran de la marque SVR de la gamme Sebia Clear. هذه la gamme Sebia Clear, elle est conçue pour les peaux à problème. Et ainsi fait j'ai eu beaucoup de problèmes d'acné, donc il est vraiment génial. باقي باش نقعدوا في البروتكسيون توا بروتكسيون شوفو حكيت لكم على البرودوي هذا كان تابعوني في انستغرام دونك سي لا مارك كارين سي ان ايكران بروتيكتور بور شوفو واتر بروف هذا نستعملو قبل ما نعوم في البحر ولا في البيسين ونستعملو حتى زاده كي مانيش باش نعوم معناها قبل البروشينغ نتاعي خاطر il protège contre la chaleur وفيه SPF 50. اكثر برودوي ما نجمش نستغنى عليه الصيف وشتاء هو لانتي سيرن خاطر انا جي دي سيرن اسي ماركي عندي دي بروبليم دانيمي وسني اكثر برودوي استعملته في الصيف سي سيت انتي سيرن دو لا مارك اس في ار توبياليز هذه توبياليز سي لا جام كونسو بور تو سكي بو سنسيبل زو سنسيبل بون il n'est pas très couvrant mais الحقيقه في الصيف معناها سورتو في البحر واحد ما يسحقش باش يبدا باش يلوج كوفرانس كبيره جوست هكا ان افي بولمين دونك هذايا كينكم تابعوني وتعرفوني بالكدا انا ما نحبش الهايلايتر بالكل فوقي معناها جو تروف با سا تري جولي يعجبني عند العباد مي عندي انا ما نعرفش علاش. Pourtant dernièrement plutôt صيف الكل j'ai découvert deux produits اللي حبوني على الاخر في الهايلايتر. Ce sont des produits en crème et en mousse. فما le diamond cream هذايا de la marque PB Cosmetics اللي هي حلت dernièrement في تونس في وسط البلاد. و le bouncy highlighter هذايا de Givenchy c'est un highlighter هكا en mousse ريحته ياسر بينا فيه ريحة المونوي وهذايا il est liquide. Ils sont vraiment très subtils على الوجه. ما فماش هكا دي بايات انا ما نحبش لي بايات على الوجه هذوما يعطيو هكا دو لا لوميير و دو غلو et c'est très naturel. باش نكمل معاكم اخر برودوي تاع c'est une poudre pour le visage اسمها Mineral Powder SPF 30 de la marque Clinique. Donc normalement c'est un fond de teint. Et je l'ai reçu en cadeau, mais la teinte ramqa عليا ياسر حتى كي تبرنزيت باقي رامقه donc je l'utilise comme poudre bronzante ou elle a comme fard à joues et je l'adore. Elle est très subtile خفيفة على الوجه et je vous la recommande. Un autre produit اللي استعملته الصيف الكل صباح ليل في كل وقت هو le rouge à lèvres Pure Color Envy liquide mat de la marque Estée Lauder et la référence c'est 302 اللي انا عملته توا. C'est un rouge orangé et je trouve que c'est parfait pour l'été وحتى توا في الخريف باقي باش نكمل نستعمله. En plus يشد نهار كامل ما يقشرش ما يشيحش. Je l'adore. Et enfin le mascara. Le mascara c'est Givenchy, c'est un mascara waterproof اسمه Noir Couture Volume. J'ai la teinte 02 c'est un bleu électrique يقتل هذا في الصيف تعملوا لون يظهر على الاخر il donne beaucoup de volume. انا شوافلي معناها قصار ورطب برشا donc c'est très difficile باش نلقى ماسكارا يمشي معايا وهذايا vraiment c'est un coup de cœur. Comme fait les produits de beauté et j'ai à vous présenter un produit sûrement à Nescol, c'est l'huile prodigieuse de Nux. C'est la même composition que l'huile classique, juste سنخرج الباكاجينغ هذا اللي ياسر مزيان. نستعملها برشا في الصيف لشعري قبل ما نغسل قبل لا نحط شامبوان معناها en bain d'huile ونعملها زيادة في البحر بعد لا نعوم ونعملها على بدني. Elle est très nourrissante وريحتها ياسر بنينة. Enfin, dernier produit à vous présenter, ce sont des parfums. عندي deux parfums استعملتهم برشا. Un parfum Estée Lauder اسمه Bronze Goddess. هذه c'est une eau en fait كيلو de cologne ولا كفي خفيفة ياسر. ريحتها بالمونوي ريحتها تقتلها كم تراو في الدبوزة داير بريسك وفات توا نستعمل فيها وكل ما نعملها ما فماش حد ما يسألنيش شنو هي البارفان تاعك دونك هذه باش نعاود نشريها sûrement. والبارفان الثاني سي لا مارك ايرين لودير زاده تبع لا ميزون استي لودير. هذايا البارفان اسمها ميديتيرانيان هوني سكر ما نعرفش اسكو هكا تتقال ولا لا مي ريحتها كيف صيفي. جو ne saurais pas décrire الريحه كيفاش تذكرني برشا معرفش في ريحه وين كي كنت صغيره ياسر بنينه ريحتها et je vous la recommande si vous aimez les parfums légers.
نتعداو توا لي زاكسيسوار اللي لبستهم الصيف الكل. اكثر حاجه لبستها سو لي كريول هكايا دوغي كيما هذوما اللي لبستهم انا، وعندي اصغر عندي لي فورم الكل حاسيلو، عندي هذوما الكبار ستيل ار ان بي هكا كوني في لي كليب نتاع الجيلو قبل، وهذوما سو دي بوكل اش ام، وهذوما سو دي بوكل بارفوا دايوغ يتباعوا هذوما توا تلقاهم بحذا الكيسه ماهمش غاليين 10 دينار الصغار و 15 دينار الكبار. فما زاده اون توندونس اللي نها برشا الصيف السنه وانا لبستها زاده برشا سو لي كوليي هذوما الجويدين ابوندونتيف ويلبسوهم برشا سوبربوزي. عندي هذايا لو كوليي سي لا مارك سبارك اند شاين، والكوليي هذايا دو كوليي سولاي دو لا مارك تامارديس زاده سي اون مارك تونيزيان. من بعد فما ان اكسسوار باردون لبستو برشا سو لي سانتور اللي هما لي سانتور دي زاني 80 و 90. هذايا ياسر تعجبني. هذايا شريتها عم ناول، من عم ناول شريتها من بوتيك فينتاج في السيسيل، وسني بون عم ناول ما كانتش طالعه برشا كي سني، مي سني اون تروف بارتو. اخر حاجه في لي بيجو جي ان براسلي دو شوفي que je vais vous présenter لبستو ياسر الصيف هذايا وسورمون ريتو بارتو في انستغرام. سي لي براسلي ان كوكياج وخرجوا برشا زاده دي تشوكرز، اي سي كيارا فيراني كي a lancé cette tendance. اكثر اكسسوار واحد ما نجمش يستغنى عليه في الصيف سي بيان سور لي لونيت دو سوليل، وانا ما بير بريفيري دو تو لي طون هي سي اون بير دو لا مارك لاكوست. تعجبني ياسر على خاطر تمشي مع لي ستيل الكل، معناها تلبس سبور تلبس شيك وان بلوس تمشي مع وجهي برشا. جادور سيت بير اي جو لا بورte tout le temps. Sinon j'ai deux autres paires à vous présenter اللي هما au style vintage. سي هذيا دو لا مارك بارفوا لبستها ان فيت من قبل الصيف مش شتاء، وهذوما سو سون دي لونيت فينتاج ياسر يعجبوني زادا. elles sont très chic et je continue toujours à les porter. Toujours dans les accessoires, fama un sac que je n'ai pas arrêté de porter cet été, c'est la tendance du sac transparent. هذايا c'est le sac de la marque Loca. لوكا سي اون كرياتريس اللي هي صاحبتي زاده واللي قاعده تصور فيا توا راهو. دونك هذايا جادور سو ساك، نلبسو في الصباح نخرج بيه حتى في الليل نمشي بيه للبحر. جو لو تروف تري براتيك سورتو كو انا نحط برشا قربج ويلي تري براتيك خاطر يخليك ترى معناها سورتو كي باش تجبد المفاتح وقت باش تطلع في الكرهبه ولا باش تحل باب الدار، وان بلوس فيه لي زينيسيال نتاع اسمي. دونك هذايا جو لادور il n'est pas très cher. امشيو على لا باج نتاع لوكا تنحطها لكم تدخلوا تشوفوها. Un autre sac, il y a une grande tendance de l'été, ce sont les sacs grands en osier, je crois que c'est de l'osier ou en noir, في couleur neutre. Et j'ai préféré le noir, il est très pratique, يمشي مع كل شيء زاده. Et enfin un chapeau, هذايا اللي توني برشا زاده لبستو في انستغرام. J'adore ce chapeau, je trouve que c'est très glamour. ياسر يعجبني. نتعداو الديرنيير بارتي اللي هي لي فيتمون، et qui dit été dit maillot de bain. Au SNE bien sûr on a vu le grand retour des maillots une pièce. Enfin maillot ريتوني برشا زادا كان تابعوا فيا sur Instagram لبستو برشا. C'est ce maillot rayé هذايا إتام vraiment je l'adore. لبستو صيف كامل ولبستو مش كان en maillot، ساعات نلبسو comme او نلبس معاها un short من اللوطة ونخرج et il est parfait. Une autre pièce que je n'ai pas arrêté de porter cet été, c'est le short en jean. C'est un short mango, مقصوص هكايا من اللوطة ياسر يعجبني. C'est un taille haute, il fait très années 90 ولبستو زادا برشا مع المايو. Sinon أكثر حاجة لبستها الصيف هذايا ce sont les tons neutres, tout ce qui est pantalon en lin يبدا لونه blanc ولا écru, les petits hauts camel beige وزادا les sandales كل شيء في les tons neutres et les temps de terre. ولبست برشا لي ساندال هذوما سي دي ساندال ان كوير دو لا مارك نيو لوك. فريمون هذوما يمشيو مع كل شيء، لبستهم في البحر ولا نخرج بيهم في النهار وحتى في الليل et je les adore, je continue à les porter. Voilà, donc c'était tout pour cette vidéo. هذوما لي فافوري نتاعي استعملتهم فريمون الصيف الكل، وباش نكمل فما برشا حاجات باش نكمل نستعملهم. قولوا لي نتوما ان كومونتير كان فما حاجات جربتوهم ولا كان تنصحوني بحاجات اخرين. Et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne et moi je vous dis à très bientôt. Bye bye. Bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne. اليوم باش نحكي لكم على mes favoris de l'été 2018.
شو نطردك تدخل في التلفزة باش ما نقعد فهمتش. صعيبة راهو متخيلش هكاكا. سي بون اكشن. مش ياسر مزعبن هكا. باهية ما نعاودهاش. حتعاودها وكو كيفاش نعملوا الترانزيسيون؟ توا تنحكي منو فكرني في صغري قد بعد نحط لك اغنية دايما دموع. بين تعال سي بون ما نعاودهاش. was white as